السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. الله له مقاليد السماوات والأرض. ما شاء الله. والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله له مقاليد السماوات والأرض. الله والذين كفروا بآيات الله أولئك هم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
الوقف الجميل. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. تكبير، الله أكبر. لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد. الله الله، سبحان الله. بل فاعبد وكن من الشاكرين. الله، ما شاء الله يا شيخ عبد العزيز.